اشتركوا في القناة تحدي جديد في بطولة العالم سيخوضه سمو الشيخ ناصر بن حمد آل خليفة يتكئ سموه على تاريخ ناصع من الانجازات في بطولة القدرة حيث ان قيادة سموه للفريق الملكي سيكون لها الاثر الايجابي على فرسان الفريق حيث سيقود سموه الفريق بمشاركة اربعة فرسان اخرين هم جعفر ميرزا وعبد الرحمن الزايد ورائد محمود والفارس منال فخراوي يدخل سمو الشيخ ناصر بن حمد آل خليفة بطولة العالم للقدرة متسلحا بالانجازات الكبيرة التي حققها سموه في بطولات القدرة حيث يمتلك سموه تاريخا ناصعا في البطولات التي حقق فيها المراكز الاولى في شتى البطولات العالمية والاوروبية وسبق لسموه ان حقق المركز الثالث في بطولة العالم التي اقيمت في سلوفاكيا عام 2016 على متن الجواد واترلا سجل ذهبي كبير يمتلكه سمو الشيخ ناصر بن حمد آل خليفة في سباقات القدرة الاوروبية والعالمية اضافة الى الخبرة والحنكة التي يتمتع بها سموه وسيكون مؤثرا كبيرا في قيادته للفريق الطامح باعتلاء منصات التتويج وسيكون متاحا باذن الله في ظل القدرات الهائلة التي يمتلكها سموه واكد سمو الشيخ ناصر بن حمد آل خليفة استعداده التام لخوض بطولة العالم للقدرة بعد ان خاض سلسلة من التدريبات اليومية للوصول الى الجاهزية البدنية والفنية للمشاركة في البطولة املنا في تحقيق نتائج متميزة في سباق العالمي وتضلع الى تحقيق انجاز افضل من بطولة العالم بسلوفاكيا السابقة في هذه البطولة التي تعتبر من اهم واقوى البطولات ويشارك فيها نخبة من الفرسان على المستوى العالمي واضاف سمو الشيخ ناصر بن حمد آل خليفة الى ان البرنامج التدريبي الذي خاضه يعتمد على قوة التحمل نظرا لاعتبارات فنية خاصة بالسباق لمسافة 160 كم الذي يتطلب استعدادا بدنيا وذهنيا مختلفا عن السباقات الاخرى وتبع سمو الشيخ ناصر بن حمد آل خليفة بانه سيخوض البطولة بهمة عالية نظرا لوجود طابع التحدي والمنافسة في هذه البطولة املا سموه تسجيل نتيجة متميزة رغم الادراك بقوة المنافسة في البطولة وحجم الصعوبات والتحديات والمشاركة الواسعة من قبل مختلف الفرسان على المستوى الاوروبي والعالمي واشار سمو الشيخ ناصر بن حمد آل خليفة بان لديه العزيمة والاصرار لتأكيد مكانته بعد النجاح الكبير الذي حققه من المشاركة في البطولات السابقة وان المشاركة في هذه البطولة سوف تساهم كذلك في الاستفادة وتأكيد نجاحات الفريق المتميزة على المستوى العالمي وتمن ينسموه كل التوفيق والنجاح للفريق الملكي ترجمة نانسي قنقر